السلام عليكم متتبعات الكريمات، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي ان شاء الله الطبق ديالي ديال اليوم هو العدس بالقديد الغني عن التعريف. المهم اول حاجة البنات كنطيبوا نديروا البصله مع التوابل مع شوية الزيت مع عندي هنا الشريح اولا لا متوفر عندكم الكرداس يكون مرقد من الليل، تشحروا واحد شوية في ديك الزويته مع البصله وتضيفوا ليه مطيشه محكوكه اولا مطحونه. من بعد كتعمروا عليه المهم كديروا الكمية ديال العدس اللي بغيتو. انا كتكفيني زلافه ونص كنعبر. صافي كنسدو عليه كيطيب على خاطر خاطرو، ومن بعد كنضيفو قزبر ومعدنوس مقطعين رقيق، شوية ديال الحامض، شوية ديال الحار والزيتون. ان شاء الله نتمنى ان شاء الله يعجبكم الطبق ديالي ومن الاستحسان ديالكم، مشاركة مني فقط اليكم. بطبيعة الحال عجبكم محتوى القناة ما تنساوش ديروا لي لايك، تشتركوا معايا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.